الأخبار، الموسيقى، الأخبار. سمعك التصويرة. في المدة الأخيرة من أواسط 2015 أكيد تابعته، لأنه تقريبا فمش أسرة في تونس إلا وعندها من هو في التعليم والتعليم الجامعي، أو على الأقل على أبواب التعليم الجامعي، أو قريب أخته ولد عم ولد خالة في التعليم الجامعي، طالب في البكالوريا ساعات باش يدخل الجامعة، طالب في المرحلة الأولى، مرحلة ثانية، مرحلة ثالثة. الكل مرحلة مشاكلها وصعوباتها وتعثراتها. وأيضا كما عندنا آلاف الطلبة في كامل الجمهورية، ونعرفوا زادا بصلي يعني بآلاف الطلبة عندنا في جابس اللي أصبحت قطب ومركز جامعي هام فيه عديد المؤسسات التعليمية الجامعية. أيضا عندنا زادا مئات الأساتذة الجامعيين من مختلف الأصناف يعني ورتب الأساتذة التعليم العالي. حابين اليوم نفتح نافذة ولو صغيرة، نسأل عن سياسة في يعني سياسة إصلاح منظومة التعليم العالي، لأنه فمة بداية مشروع إصلاح بدأ، فما استشارة وطنية تمت بإشراف بطبيعة وزارة التعليم العالي وبمشاركة أطراف عدة، لكن كالعادة كما زاد إصلاح المنظومة منظومة التعليم الأساسي والثانوي طرحت كثير من الإشكاليات والصعوبات، وناس راضيين وناس غضابة وناس متحفظين وناس قابلين أشياء ومش قابلين، وتعرفوا حتى يعني برشا إشكاليات. حتى أيضا إصلاح وبرنامج إصلاح التعليم العالي أيضا حولوا الكثير من الإشكاليات وكثير من التساؤلات، وفما ناس راضيين بمسار هذايا، الناس مش راضيين، فما تعثر برشا إشكاليات. على كل باش يكونوا معنا في الجزء الأول من حسب شحطوا في الموضوع هدايا للتعليم العالي، وين ماشيين به في تونس، هل بالفعل نحن في الطريق الصحيح نحو إصلاحه وإعداد استراتيجية وسياسة تعليمية جامعية صحيحة تخرج لنا كفاءات يعني قادرة إنها تضيف للوطن وقادرة إنها تبني وتساهم في بناء هذا الوطن، أو إنها كفاءات تبقى على الهامش وتلحق بصفوف الطويلة لصفوف العاطلين عن العمل. هذا باش تحدثوا فيه مع ضيفنا الأول السيد حسين بوجرة، كاتب عام المساعد في اتحاد الشغل المكلف بالتعليم العالي والبحث العلمي، خاصة أنه فمت حديث عن بعض تحركات احتجاجية لأساتذة جامعيين في الأيام المقبلة على خلفية بطبيعة إصلاح منظومة التعليم العالي. هذا الجزء الأول، وحديثنا في جزء الأول من حصتنا اليوم. في الجزء الثاني إن شاء الله حوالي نص نهار 35 دقيقة إن شاء الله يكون ضيفنا على الخط السيد مصطفى عبد الكبير، المهتم والمختص في الشأن الليبي وخاصة شأن التونسيين هناك في ليبيا. حديث هالأيامات عن أنه فما حملة واسعة تقوم بها حكومة طرابلس لإيقاف خاصة التوانسة، خاصة المقيمين غادي والموجودين غادي واللي عندهم جنسية تونسية. فما حملة إيقافات كبيرة، تثبت من الهوية يعني، وإيقافات ينجموا يوقفوه بعض الساعات ويبحثوا معه ثم يطلقوا سراحه، وفما الناس ما زالت موقوفة لأيام، وفما إشكاليات كبيرة. لماذا التوانسة مستهدفين بالذات؟ شنو أسباب وخلفيات هالحملة الإيقافات هذه وتأثيرها على التوانسة هناك؟ وبالطبيعة نختم الفرصة باش نحكم معاه على وضع العام للتونسيين والجالية التونسية هناك في ليبيا، في ظل بطبيعة تعرفوا الكل الوضع الأمني الصعب هناك في ليبيا. شنو أحوالهم توانسة غادي، شنو هي الصعوبات والإشكاليات اللي يواجهوها في حياتهم اليومية هناك في ليبيا، اللي كما قلت تمر بوضع أمني صعب جدا. هذه محاور حصتنا اليوم، وضيوفنا زميلة ريم جليدي في الجانب التقني، وزميلة نورة تؤمن التنسيق مع ضيوف، أنا سارة خضر في الإعداد والتقديم. موعدنا يمتد إن شاء الله لمنتصف النهار. خلينا نبدو كما عودناكم مباشرة بحواراتنا، ومعي على الخط مباشرة السيد حسين بوجرة، كاتب العام المساعد المكلف بالتعليم العالي والبحث العلمي في اتحاد العام التونسي للشغل. أهلا وسهلا.
أهلا بك سيدي العزيز. شكرا. إذا بسيط، أنا أمثل الكاتب العام لنقابة الأساتذة الجامعيين، الجامعة العامة للتعليم العالي والبحث العلمي المنضوية تحت الاتحاد العام التونسي. هذا هو، باش نحكوا شوي على التعدد النقابي فيما يخص بعد إن شاء الله، وكأنه عامل بعض الإشكاليات. خلينا في المحاور الأساسية. مرحبا بكم، شكرا على قبول الاستضافة. طيب، في تونس بعد الثورة ملفات الكبرى اللي المفروض تعتبر من الملفات الهامة والحساسة، واللي بالفعل تحتاج إلى فتح وتحتاج إلى حديث كبير و يعني اشتغال كبير عليه، هي ملف إصلاح التعليم بشكل عام في تونس. بالطبيعة فما التعليم الأساسي، التعليم الثانوي، التعليم الجامعي. اليوم اللي يهمنا أن نتحدث عن سياسة ومنهجية وين وصلنا في إصلاح منظومة التعليم العالي. نعرف اللي منذ مدة فما بداية حديث، فما استشارة وطنية ومجهود قامت به وزارة التعليم العالي بالتنسيق مع أطراف أخرى ربما على رأس اتحاد الشغل. خلينا قبل كل شيء ناخذ فكرة، هل بالفعل أنه فمت يعني إرادة قوية في تونس لإصلاح منظومة التعليم؟ وين وصلنا في هالمشروع متاع إصلاح منظومة التعليم العالي؟ هل هي خطوات جدية أم إنها ذرة ماد على العيون؟ أنا نحب نذكر بتاريخ أختي العزيزة، هو تاريخ الإمضاء على الاتفاقية التي حصلت ما بيناتنا كنقابة الأساتذة الجامعيين وما بين وزارة التعليم العالي والبحث العلمي. كان ذلك يوم 5 أكتوبر 2011، يعني مباشرة 3 أشهر بعد ما وقع عقد مؤتمر الجامعة العامة. وكان توجه عام بالنسبة إلينا كجامعيين هو أنه الوضع الأساسي الذي يجب الاهتمام به قبل غيره هو مسألة إصلاح التعليم العالي والبحث العلمي من ناحية ثانية. هذا الإصلاح انطلقنا من قراءة، هو أنه عند اندلاع ثورة 2011 كان للطلبة الذين تخرجوا من جامعاتنا والذين وقع إحالتهم لسنوات عديدة على البطالة دور كبير في المساهمة في كل العمليات الثورية التي حصلت خلال تلك الفترة. من ناحية ثانية انطلقوا أيضا من التراجع الكبير والهائل في ترتيب الجامعة التونسية فيما يتعلق بالترتيبات العالمية، إلى درجة أنه الآن أصبحنا لا ندخل حتى الترتيب أصلا نون كلاسي، نظرا للوضعية السلبية التي كانت موجودة قبل الثورة والتي تهاكمت بعد ذلك. لكل هذه الأسباب قلنا لابد من إصلاح الجامعة التونسية إصلاح عميق وهيكلي، وهذا لا يمكن أن يكون كما كان الأمر في السابق من قبل وزير التعليم العالي أو الإدارات المركزية في الوزارة. قلنا الشرط الأساسي والوحيد هو أن يكون هذا التوجه الإصلاحي، وعلى عكس بين ظفرين الإصلاحات الحاصلة قبل الثورة يكون هذا الإصلاح هو نتيجة استفتاء يقع تنظيمه مع كافة الأساتذة الجامعيين مع الطلبة أيضا، وبدون أنهم إلى أيضا الموظفين والعمل، يعني بلغة أخرى يعني الأطراف الأخرى، الأطراف الكل الفاعلة في الجامعة التونسية. على هذا الأساس تشكلت مجموعة من لجنة على مستوى وطني تمثل فيها الوزارة ونقابتنا والجامعات. تعرفوا في الجامعة التونسية هناك تقسيم للمناطق الجغرافية حسب الجامعات، وهذه الجامعات هي هيئات بيداغوجية منتخبة من قبل الأساتذة يشرف عليها مجلس الجامعة، مثلا كما هو الحال عندكم في جابس. هذه الجامعة على رأسها مجلس الجامعة، والمنتخبين من قبل الزملاء هم بدورهم يقوموا بانتخاب رئيس الجامعة. قلنا لابد من تشريك أهل الذكر، وأهل الذكر هم هؤلاء الذين وقع انتخابهم من قبل الزملاء ولا عندهم شرعية انتخابية. إضافة إلى ذلك طبعا الجامعة العامة للتعليم العالي والبحث العلمي وهي نقابتنا اللي عندها أيضا شرعية تاريخية في العمل النقابي، وهي تمثل الآن الجزء الأكبر من الأساتذة الجامعيين. طبعا الطرف الثالث والأخير هو الطرف الوزاري.
لحظة فقط على مستوى وطني. سي حسين بوجارة، في النقطة هذه مدامك أشرت لها في إطار هالحوار الوطني هذايا فما أطراف كانها غاضبة وتعتبر أنه تم إقصائها وتهميشها، وكما زاد في الحوار اللي خاص بالتعليم الأساسي نفس فما احتجاجات أنه لماذا تلك الأطراف ولماذا الأخرى. مثلا اتحاد الأساتذة الجامعيين الباحثين إجابة كأنه غير راضي وعنده تحفظات على حتى مخرجات هذا الحوار الوطني. شنو المشكلة؟ علاش ما تمش؟ هل تم دعوتهم مجوج أم أنه ما تمش دعوتهم أصلا؟ علاش ما شملش الأطراف النقابية الكل حتى كان خارج الاتحاد يعني؟ نعم، أنا أتذكر لم يكن الأطراف هذه فقط هي الموجودة في الحوار، بل وقع توجيه الدعوة إلى كافة الأساتذة الجامعيين. وأنا أتذكر في سوسة تحديدا وحتى في جهات أخرى هناك من تكلم باسم هذه النقابة وأتى إلى الاجتماعات وعبر عن رأيه وسجل اسمه كمشارك في هذا الأمر. وإحنا قلنا كافة الأطراف مهما كانت. هناك أيضا الاتحاد الصناعة والتجارة رغم أنه وقع تشريكه هو التعليم الخاص يعني. اتحاد تونسي للصناعة والتجارة منظمة الأعراف هي أيضا تقول أنه لم يقع تشريكها في هذا الحوار. أي جماعة التعليم الخاص حتى هم التعليم الجامعي الخاص زي غضابة حتى هم زادة، لأنهم منتظمين في الاتحاد الصناعة والتجارة وفي المنظمة الثانية كونكت. واحنا خدمنا معهم هؤلاء وناديناهم مثلا في ندوة المستير وفي العديد من الندوات الأخرى واستمعنا إلى رأيهم وأخذنا بعين الاعتبار كل ما يقولونه. طيب. أعتقد أنه وقع تشريك. أنا لا أدعي أن هذا التشريك كان مثاليا بنسبة 100%، لكن التشريك حصل مع الاتحاد الصناعة والتجارة، حصل أيضا مع المنظمتين الطلابيتين الموجودتين الآن على مستوى الساحة، كما حصل مع ممثلي الطلبة على مستوى الجامعات في مجالس الجامعات. وبذلك أعتقد أنه كافة الأطراف شاركت في هذا الحوار. طيب خلينا نربح شوية وقت. دعوة بسيطة إذا هناك من له رأي مخالف أو رأي معاكس أو توجه آخر يتفضل بالتعبير عنه ويرسله إلى هذه اللجنة الوطنية، ونحن نأخذ بعين الاعتبار كافة هذه المقترحات والتنصيحات. طيب خلينا نربحوا شوي وقت وندخلوا في صلب الموضوع. المفروض أي سياسة إصلاحية تنطلق من معطى أول هو التشخيص، ثم مقترحات الإصلاح وبرامج الإصلاح. خلينا التشخيص بدون دخول في تفاصيل كبرى، الخطوط العريضة اللي خرجتوا بها من تشخيص وين مكان من الداء في التعليم العالي في تونس. نعم، لو تسمحين إضافة بسيطة بالنسبة لقضية التشاؤكية اللي خدمنا بها في هذا الإصلاح، هو أنه صحيح ثم لجنة وطنية لكن أيضا ثم لجان على مستوى الجامعات وفما في الأخير لجان على مستوى المؤسسات. وهذه اللجان الإصلاح على مستوى المؤسسات هي اللي تنظم النقاش، هي اللي تطرح التساؤلات والاجتماعات مع الأساتذة ونمشوا لها احنا كأعضاء متاع لجنة وطنية أو أعضاء متاع لجنة جامعية. في الأخير يقع كيف أقول انطلاق من هذه المقترحات على مستوى لجان المؤسسات لتصل إلى لجان الجامعات وأخيرا إلى اللجنة الوطنية. نقوم بالأخذ بعين الاعتبار لهذه المقترحات والتنقيحات ونعود مجددا إلى الإخوة الأساتذة والطلبة وغيرهم على المستوى القاعدي. ندخل تو في مخرجات. تجربة لم يقع تطبيقها إلى حد الآن على مستوى التعليم العالي ولا حتى على مستوى المنظومة التربوية، لأنه الإصلاح جاء متأخرا جدا بالنسبة لوزارة التربية بالنسبة إلينا سبق وأن قلت منذ 5 أكتوبر 2011. يعني أكثر تقريبا الاشتغال متاع اللجنة كان طيلة 3 سنوات ونصف. خلينا ندخل في صلب الموضوع. إذن أعطينا المخرجات على مستوى التشخيص ومستوى برامج الإصلاح. نعم، بالنسبة للتشخيص هناك قلت انطلاقا من التقييم الذي تقدمت به في البداية أن هناك مشكل أساسي أولا هي قضية التشغيلية متاع خريجي الجامعة التونسية. قلنا هذا موضوع لابد من معالجة، يعني الربط بسوق الشغل. نعم في أقرب الآجال. كان الخلاف ما بيننا وبين اتحاد الصناعة والتجارة في هذا الموضوع هو أنهم اعتبروا أن المسؤولية في ذلك تعود فقط إلى الجامعة التونسية والمشرفين على الجامعة التونسية، في حين أننا نحن قلنا لا، هذا ليس صحيح. المسؤولية مشتركة بين الطرفين. الطرف الأول هي الجامعة والطرف الثاني أيضا الذي لعب دورا كاملا في هذه الأزمة هو القطاع الاقتصادي. القطاع الاقتصادي وخاصة منه القطاع الخاص فهو لم يستجب تماما إلى هذا التكوين الذي هو حاصل على مستوى الجامعة التونسية. من ذلك مثلا وهذا كل الجميع يجمع عليه أنه الأخيان يقع تكوينهم عندنا في الجامعة التونسية رغم أنه كان هناك حضور
نتاع لوتيكا في اغلب المجالس العلميه اللي هي ذات صله بالنشاط الاقتصادي او ايضا في مجالس الجامعات، الا انه على مستوى الواقع كان التشغيل دون المطلوب، لان هياكلنا الاقتصاديه كانت تعاني هي الاخرى كما هو الحال بالنسبه للجامعه من ازمه عميقه، اضافه الى المفهوم نتاع الربحيه اللي هو اساسي عندهم، ويتمثل في انه يعطون اجورا دون المستوى الحقيقي الذي يجب ان يتحصل عليه خريج جامعه. كانوا يحبذون اكثر تشغيل من ليس له شهاده جامعيه تحت دعوى انه ليس له تكوين، وبالتالي يلتجئون الى اخرين ليس لهم هذه الشهادات لا لشيء الا لتسجيل ارباح على مستوى الاجور المعتمده. طيب هذه الاشكاليه دونك هذه بالنسبه لقضيه التشغيليه، لكن هذا لا يمنعنا من ان نقول انه بالنسبه الينا كجامعيين يجب ان نركز في تكويننا على كل الاختصاصات اللي عندها كيف اقول اللي عندها قابليه للتشغيل اكثر. ايوه قابليه للتشغيل مع التنسيق ايضا مع الهياكل الاقتصاديه سواء على العموميه على مستوى الدولة في الوزارات المعنية وخاصة منها وزارة التشغيل والصناعة وما شابه، وخاصة أيضا على مستوى المؤسسات هذه الخاصة البريفي التي نريد منها أن تكون أيضا هي مؤسسات على جودة كبيرة، وفي نفس الوقت تكون الشهادات اللي تعطي فيها ليس في إطار سلعمة التعليم، بل بالعكس في إطار جودة وشراكة مع القطاع العمومي. في السياق هذا وفي هذا الاتجاه نحن بصدد مناقشة كراس الشروط اللي يجب على أساسه تنظيم العلاقة بين التعليم الخاص والتعليم العمومي، لأنه بهذه الطريقة فقط يقع حل المشكل نتاع التشغيلية في إطار إيجابي، وليس فقط بخروج من هو طالب قادر على أن يتجشم أعباء التسجيل في الجامعات الخاصة، لكن بالمقابل يكون التكوين العلمي دون المستوى. التكوين العلمي لحظة هذا هو سي حسين بوجرة، وخلينا نكونوا صراحة. النقطة مهمة جدا اللي التوانسة الكل يحكوا عليها هي واللي بديت بها انهيار المستوى التعليم وتدني ترتيب في كل شيء في التعليم الابتدائي والثانوي والجامعي. الناس كل تحكي انه خريجي الجامعات يعني اصبح انه كانوا تكوينهم غير جيد، انه مستواهم ضعيف، كان في لغات، كان في ثقافة عامة، كان في اختصاصهم البحث، كان يعني الناس حتى وصلت تحكي على مهز الواء وخلافه وانتقادات، واكيد شويه من الحنه وشويه من رطابه اليدين برشا عوامل. في النقطه هذه اللي هي نقطه جوهريه، كيفاش انه الجامعه التونسيه تخرج كفاءات بالفعل، الكفاءات مش ناس عندهم شهايد على ورق، لكن في مستوى التكوين الذهني والمعرفي والمعلوماتي حاجه اخرى. كيفاش شخصتوا الحقيقه هذه؟ شنو هي اسبابها وشنو هي الحلول اللي طرحتوها؟ هذه اعتقد ان الحل الاساسي يكمن في اتباع سياسه حوكمه رشيدة تسمح بتشريك كافة الفاعلين من أساتذة وطلبة وحتى عام في كل ما يتعلق بالشأن الجامعي. سابقا وفي تقييمنا هذا قلناه أنه كانت هناك سياسة بيروقراطية كبيرة جدا كانت تخضع لسياسات كان يؤمن بها الحزب الحاكم اللي كان يحكم بقبضة من حديد على البلاد وأيضا على الجامعة التونسية. ورغم ذلك الكل الأساتذة كانوا دوما في تلك الفترة يطالبون بأن مثلا يقع انتخاب رؤساء الجامعات، لأنه في تلك الفترة مثلا كان يقع انتخاب أعضاء مجالس الجامعات، لكن رئيس الجامعة يقع تعيينه من قبل الوزير، ثم يقع إعطاء الصلاحيات كاملة لهذا الرئيس المعين. هذه السياسة البيروقراطية التي تريد أن تحل مشاكل الجامعة التونسية انطلاقا من مكاتب موجودة في وزارة التعليم العالي والبحث العلمي تتحمل المسؤولية الأولى في التردي الكبير الذي أصبحت عليه الجامعة التونسية. مرحبا بكم مرة أخرى، ما زلتوا تسمعوا في سياسة FM حتى للنصف النهار. نذكركم موضوعنا في الجزء الأول من الحصة إشكاليات وصعوبات إصلاح منظومة التعليم العالي في تونس، ومعنا على الخط مباشرة السيد حسين بوجرة الكاتب العام المساعد لنقابة التعليم العالي والبحث العلمي. وصلنا لإشكاليات التكوين والبرامج. طيب خلينا لأنه فما ضيق في الوقت نتقدموا شوية. فما زاد
يعني إشكاليات فيما يتعلق بالأساتذة الجامعيين، وحديث عن أنه فما هجرة كبيرة للأساتذة الجامعيين في تونس. 4000 أستاذ جامعي حسب تقديرات يعني أولية هاجروا خارج الوطن خلال 3 سنوات الأولى. أيضا أنه فما إشكالية في أنه برشا باحثين يكملوا البحوث متاعهم تاز دكتوراه وغيرها، حتى أنه إحصائيات تقول أنه من 12,000 جامعي مسجل في البحث الدكتوراه فما 4000 فقط يوصلوا أنه ينهوا البحث متاعهم. واتحاد مثلا أساتذة الجامعيين يتحدث عن إشكاليات مادية، البعد والتنقل، إضافة إلى مشاكل أخرى. تعرضتوا لهذا في الحوار وفي الاستشارة؟ وهل فما مشاريع حلول واقعية وجدية؟ طبعا سيدتي الكريمة، احنا قلنا هجرة الأساتذة الجامعيين نحو دول أجنبية وجامعات أجنبية وخاصة منها الخليجية. أيضا هجرة الأساتذة الجامعيين البعض منهم على الأقل مع البقاء كأساتذة في الجامعة العمومية هجرتهم إلى الجامعات الخاصة لتحسين مستوى العيش عندهم. وأخيرا الجامعة التونسية أيضا لم يعد لها حتى الحق في المشاركة في المسابقات التي تؤدي إلى ترتيب معين على مستوى إفريقي عربي أو عالمي. كل هذا هو مؤشر على أزمة عميقة تعيشها الجامعة التونسية. أولها أنه لا يمكن إصلاح الجامعة التونسية بدون إصلاح أوضاع الجامعيين. وعندما نقول الجامعيين ليس أولئك الذين يشتغلون اليوم كأساتذة جامعيين، بل طلبتنا الذين نحن بصدد تكوينهم لكي يصبحوا غدا أساتذة جامعيين ويأخذوا المشعل علينا. قلنا بالنسبة لقضية الطلبة أنه لابد المرحلة الثالثة هذه أن يقع تنظيمها بأكثر دقة، وأن يقع توفير الإمكانات المادية الضرورية والأساسية بالنسبة للطالب نريد أن يتحصل في ظرف 3 سنوات على أطروحته. هذا ما سميناه بأطروحات التميز. بينما بالمقابل ما هو موجود إلى حد يومنا هذا ما نسميه نسبة التخلي تو ديفايانس يوصل تقريبا إلى حوالي النصف إن لم يكن أكثر. يعني الطالب يسجل إلا أنه أسباب عديدة من ضمنها أمور المادية اللي هي تتمثل في أنه لا يتحصل على منحة، أنه لا يتحصل على تسهيلات، أو أنه يجبر على العمل في شركات أو في إدارات أو في شيء من هذا القبيل، وهو ما يمنعه من أن يكون فعلا طالب علم في مرحلة ثالثة. هذا يكون لابد من تجاوزه. ومن ناحية ثانية بالنسبة للأساتذة لكي يبقوا عندنا، قلنا هناك حل أولا وقتي يتمثل في ماذا؟ وطالبنا الوزارة بذلك أنه لا يمكن للجامعات وللهيئات البيداغوجية ولوزارة التعليم العالي والبحث العلمي أن توافق على كافة المطالب التي تحصلت على القبول من قبل وكالة التعاون الفني. وكالة التعاون الفني بإمكانها أن توافق، لكن الوزارة والجامعة التونسية مشخصة في هيئاتها البيداغوجية بإمكانها أن ترفض، كما بإمكانها أن تقبل حسب ماذا؟ حسب مصلحة المؤسسة. مصلحة المؤسسة لا يعقل مثلا على مستوى كلية أو معهد أن يخرجوا أكثر من ثلث الأساتذة في ذلك الاختصاص الضيق، وتبقى هناك وتصبح هناك مشكلة في تأطير وتكوين الطلبة وطلبة المرحلة الثالثة. طيب. وخاصة من هؤلاء الأساتذة هم الأساتذة من الصنف A. طيب. قلنا هذا لا يمكن القبول به، ووجهنا طلبا وزير التعليم العالي والبحث العلمي وحملناه مسؤوليته في السكوت والصمت عن هذا الوضع. من ناحية ثانية إذا أردنا فعلا على مدى متوسط وبعيد أن نقطع مع هذه الظواهر، الأساتذة الجامعيون يجب أن تكون أجورهم متقاربة جدا أولا وقبل كل شيء على الصعيد المغاربي. اليوم على الصعيد المغاربي زميلنا في المغرب أو زميلنا في الجزائر أو في موريتانيا جميع الأجور هذه المغاربية أقلها هي أجور الجامعيين توانسة. النتيجة ما هي؟ هو أن هؤلاء الجامعيين في جزء كبير منهم على الأقل يضطروا اضطرارا إما الهجرة البرة ولا الهجرة المؤسسات الخاصة. نعم. إذن لابد على وزارة التعليم العالي والبحث العلمي إذا أرادت الإصلاح أن تجعل من أساتذتها الجامعيين في نفس المستوى نتاع الأجور الموجود على المستوى المغاربي، وهو الأمر الذي يشكل تحفيزا لهم لكي يبقوا داخل الجامعة التونسية. وتحفيز آخر زي ما تقوم به أيضا اللي هو طلبة النخبة أن نوجهوهم ونعطيهم منح ويمشوا يدرسوا بالخارج. ثم في الأخير أن المنحة لا يخاها هو في الخارج من الجامعة الأجنبية
تتجاوز الأجر الذي سيتحصل عليه عندما ينجح. وليبقى غاد من هذا الطالب المستقبلي وهذا الأستاذ الجامعي أن يعود إلينا. لا، كافة الإحصائيات تفيد عكس هذا تماما. طيب لأنه ضروري إصلاح هذا الوضع، وإن شاء الله هذا الكل حطيناه في ذلك برنامج مشروع إصلاح التعليم العالي والبحث العلمي، واللي قلت شاركت فيه الأساتذة وشاركوا فيه الطلبة، ونحن ما زلنا الآن بصدد تنظيم. هذا حبيت نسألك بقى سي حسين بجارة. خلينا نختموا بسؤال إجمالي وتجاوبني عليه باختصار. بعد هالحوار وبعد لقاءاتكم مع وزارة التعليم العالي وبقية الأطراف واللي كنت تحكي عليه الكل، هل تستشعرون اليوم أنه فمة بالفعل سياسة دولة باتجاه سياسة واضحة وفما إرادة سياسية واضحة لإصلاح منظومة التعليم العالي في تونس؟ نعم. وإلا قاعدين فكسر دوك الريش وما فماش تقدم وما فماش وحلول ترقيعية أنا أجيب في سيدتي في 3 نقاط. نقطة أولى هو أنه اليوم وزارة التعليم العالي والبحث العلمي تقول أنه ما عادش فما انتدابات نظرا للوضعية المأساوية اللي يعيشها الاقتصاد التونسي، ونظرا أيضا لأن التكاليف سيقع أعطاء الأولوية فقط لوزارة الداخلية ووزارة الدفاع تحت دعوة مواجهة الإرهاب. احنا كانت إجابتنا قد تربحون في هذا الأمر الكثير، لكن سنخسر أكثر من ذلك على مدى طويل. تواصلت أزمة الجامعة التونسية سيتواصل انتداب مشاريع الإرهابيين في صفوف الجامعيين وفي صفوف التلاميذ. لا يجب فقط أن نتجه إلى ما هو عاجلة. النقاط الأخرى مهام أخرى يجب أن نقطع الطريق أمام هذه الشبكات الإرهابية التي تستغل الفقر، التي تستغل. باختصار بالله سي حسين، لأن ما عندنا أذان صلاة الظهر. بقية النقاط هذا هو. هذه نقطة أولى. نقطة ثانية هو أنه على السيد وزير التعليم العالي والبحث العلمي، وكنا معه في جلسة في إطار اللجنة الوطنية بإصلاح، وقلنا له ليس من المعقول في شيء بعد أن نتفق على مجموعة إجراءات عاجلة لا يحصل ولا إجراء. اليوم وضعيتنا هي التالية: متفقين على نقاط أساسية ونعتبرها جوهرية، إلا أنه على مستوى التطبيق الفعلي الوزارة محجمة عن التطبيق، إما لدعاوى وكل مرة يجي وزير وكل مرة أو لمسألة تتمثل بأن في الوزارة هناك ما نسميه باللينرسي بيروقراطيك، هناك جمود بيروقراطي كبير لا يمكن لك أن تقوم بهذا الأمر إلا أن تغير النص القانوني، والنص القانوني يلزم عام وعامين و3 سنين. احنا النص القانوني يهدف إلى تحسين الأداء الديمقراطي في الهيئات البيداغوجية. سياسة فهم متواصل، وندخل في موضوعنا الثاني لحصة اليوم. نتحدث عن وضع التونسيين في ليبيا، وخاصة آخر المستجدات المتعلقة بأنه فما حديث عن حملة إيقافات لتوانسة يعتبروه مشتبه فيهم تقوم بها حكومة طرابلس في ليبيا. شنية الأسباب الحملة هذه؟ أعدادها الموقوفين وضعياتهم، إضافة إلى تساؤلات أخرى عن التونسيين في ليبيا. هذا الكل نشوفوه مع المدير الفرع المعهد العربي حقوق الإنسان بمدنين والمهتم بالشأن الليبي مصطفى عبد الكبير. أهلا وسهلا. ومرحبا بكل مستمعي لسفهم. شكرا لك خويا مصطفى، مرحبا بك. طيب، بعد ما كنا نحكوا على حملات الاختطاف وانه خطف التونسيين من جماعات من هنا وهناك وتنجوه ملف الاختطاف، اليوم كنا باش نبدو نحكوا على ملف الايقافات. علاش التوانسه مستهدفين بالذات بهالايقافات هذه؟ شنو الخلفيه، شنو الاسباب؟ وحدثنا على ظروف الايقاف ووضعيه وعددهم اذا كان عندك اعداد. هو يعني تشوفي ان اولا هناك في المده الاخيره وخصوصا بعد عمليه سليطن الاخيره اللي هي نعز اخوان الليبيين في شهدائهم وايضا من جرحاهم كل سلامه ان شاء الله. واحنا اكدنا في بياننا وجهنا للاخوه الليبيين ان الارهاب ليس له دين ولا جنسيه ولا هويه، هو ايمان القطعي بسفك الدماء والخراب والقتل وبث الفوضى والرعب، وهذا هو طريق الجماعات. ولكن ايضا من جانب اخر اكدنا لهم ان منفذ عمليه الليبيين هو ليس تونسيين، واحنا عندنا بالتاكيدات والحجج انه هو ليبي الجنسيه، والشبكه ايضا التي قامت بترتيب العمليه وتنفيذها هي شبكه ليبيه بالتحديد، يعني منضويه الى جماعات ارهابيه وليس
حتى التونسي. مع ذلك يعني بعض الجهات اللي هي يعني تحدثت على أن التونسيين هم الأسباب، طلقت عملية يعني إيقافات وعملية يعني تثبت من الهوية والعمل على معرفة كل عامل وفد من خارج ليبيا. يعني التوانسة هم المشتبه بهم ملولين في عملية الإرهاب مع الاعتبار يعني أن عملية راس لانوف اللي صارت في شرق ليبيا منفذة العملية تونسية أيضا. لكن احنا مش معناه، أنا بالنسبة لنا أنا لا أعترف بهوية الإرهابي. والإرهابي هو ليس تونسي، الإرهابي هو ليس ليبي وليس له أي جنسية ولا أوروبية ولا أمريكية، هو عنده جنسية واحدة، هو أنه من الأخطبوط المارد الإرهاب الذي هو عنده أجندات يعني نتاع مافيوزية وأجندات اللي هي العمل على تخريب المنطقة الكل، يعني مفيوز السلاح ولا الأموال المشبوعة وتجارة البشر. طيب مصطفى، حدثنا، عندكش أعداد الموقوفين؟ لكن الشيء اللي هو ما قبلناش تماما هو أن يتم بهذه الطريقة. أنت من حقك باش تثبت، أما مش بالطريقة إن في أي مكان ياخذوه من على المكان الشغل نتاعه، وساعات بعض الأحيان يعني طريقة فجة بطبيعة الحال. ثم اللي ياخذوه من المنزل نتاعه، ثم اللي ياخذوه من الطريق، ثم اللي ياخذوه من الأماكن العامة، مش بالطريقة يعني فما عشوائية في المسألة. ثم حتى الأطراف اللي تقوم بالعملية، تعرفي أن ليبيا ما فيهاش دولة، وأن أغلب ميليشيات يعني منتسبين لها، حتى أطفال ما زالوا معناها شباب ما زالوا في مقتبل العمر، وأيضا ما عندهم حتى تكوين أمني ولا تكوين في جانب كيف يتعامل وكيف يحقق كذا. فنجد بالمئات التونسيين في السجون. أنا عندي أكثر من 200 عندهم أكثر من جمعة موقوفين. ما نجمتش انت خلال الفتره هذه كل تتحرك تشوف انا واللي كذا معروف الخدام الزوالي اللي هو باسبوره معاه وكذا، وفيهم قداش من طابع وقتاش دخل وقتاش خرج، ومن اللي تسال السؤالين تعرف جاي يخدم على الراحه ولا جاي كذا. ثم من جانب اخر انا تحدثت لهم بشكل اخر ايضا، قلت لهم الناس اللي هي فعلا منضويه للارهاب منضويتها ناس غادي وهي ما تنجموش توصلوا لها، ومحتضنتها وما هيش موجوده لا في اماكن العمل ولا موجوده في القهوه ولا موجوده في الطرقات. هذه منضويه الى جماعات تحمي فيها وموفرتها كل الدعم اللوجستي. الزوالي والعامل البسيط هذا هو شيء. ثم ان الاسلوب ان معنى الإيقاف على الهوية هذا أيضا نرفضوه، لأنه مش بالطريقة هذه. أنا من حق. ثم لماذا لا يقع التنسيق مع السلطات التونسية؟ أنا المسائل هذه ربما تساعدهم بحاجات ويساعدوه وتتم العملية بأريحية، لكن هذا غير مقبول رغم تفهم العديد من الأخوة الليبيين وأفرجونا على تقريبا على 100، ولكن عندنا مازال عندنا حوالي 300 موقوفين، ثم عندنا تقريبا 18 مفقود، ثم عندنا أيضا آخرين في السجون احنا نعرفوا ارقام ولا نعرفوش اسماء. بصراحه ملف كبير ياسر، والمشكله ان الرئيسيه استاذه ساره هو ان هناك صراحه غياب كامل للدوله. الامانه يعني المفروض ان يكون هناك اكثر حزم واكثر جديه في الملف هذا، وهناك يعني اطراف تتنقل على عين المكان وتزور. وهذا اللي حبيت نسالك عليه، اين الدوله التونسيه والخارجيه التونسيه من كل هذا؟ هل فما تحرك جدي؟ هل فما اتصالات؟ والا يعني الحكومه التونسيه وخاصه الخارجيه ليست هنا يعني؟ والله بصراحه فما غياب تام، وعندناش احنا تمثيليه دبلوماسيه، وبحبوش يفهموا ان اراه المسائل هذه لابد ان تكون عاجله، وان القرب من المواطن فيها في المناطق الساخنه هذا يراو تصوري انت الناس معناها متليعه تتكلم فيها معناها من لحظه للاخرى، كل واحد ينقطع عليه اخبار يتكلم يسال. تو الناس معناها ما يحترموش حتى انك وقفت اعطيه يكلم عائلته قول له راني في البلاصه الفلانيه وراني لاباس وعمليه تحري وبعد لي نخرج اذا كان ما عندي حتى شيء. معناها ايقافات عشوائيه، انقطاع تام، ثم حتى عمليات فيها حتى تجاوزت معناها فما حديث مثلا عن سوء معامله او تعذيب وما شابه؟ في بعض الاحيان تقع عمليه سوء معامله خاصه عند اثناء الايقاف، لان تعرفي معناها شوفي دائما عمليه الايقاف هي مذله للانسان مهما كان يعني، وخصوصا اللي ينفذ عمليه الايقاف هو في حد ذاته ما عنده حتى تكوين امني. هو
شخص كان معناها بين ظفرين ما عنده حتى يعني تكوين، ويلقى روحه معناها مسؤول بعد الاحداث الليبيه، يلقى روحه منتسب الى قوه امنيه صراحه يعني. وخلينا احنا نساعدوهم، الاخوه الليبيين نساعدوهم، احنا ما ندافعوش على الناس المجرمه اللي هي بتضرهم وتضرنا. اما أراه المساس في جاليتنا خط أحمر، وراه الإساءة إليهم، راه إساءة إلينا كل. خلوا علاقاتنا جيدة، خلوا العمل، وندعو أخوة الليبيين أنهم يسرعوا في الإفراج على كل أبنائنا اللي هو مشتبه به ومتورط بالحجة. هناك طرق أخرى كيفاش تم تبادل المعلومات بين الدولة التونسية والقضاء وإلى غير ذلك. أما الطريقة هذه هي صراحة الطريقة نعتبرها فلاحية بدائية في التعامل مع جاليتنا. طيب إذا كان نحوصلوا، كان ولا عندنا في الجالية التونسية أصناف، ناس مخطوفة، ناس مفقودة، ناس موقوفة، هذول الكل ما عندكش تقريبا عددهم يتعدوا بالمئات بالعشرات بالآلاف، واضح إنه بالمئات يعني. احنا عندنا 18 مفقود. عندنا زوج جثتين لمرأة ورجل. الرجل عنده أكثر من شهرين في ثلاجة في مدينة صباح. هويات معروفة ولا مش معروفة؟ بطبيعة الحال. جواز سفر كان سابقا. وشنو المشكل في تسليم الجثة لأهاليه يعني؟ والله للأمانة يعني المشاكل هو غياب التمثيل الدبلوماسي وغياب الأطراف، وللأمانة يعني أهلا ما تصلوش وما كذا ما تصلوش بينا. إذا كان تصلوا بينا نجموا حتى بعلاقاتنا الخاصة، لأن روحنا بعدة جثث بعلاقاتنا الخاصة، لأن في نهاية الأمر كل نثبتوا أن تونسي عنده جواز وكذا نجيبوها الراس ديالو وتسلم السلطات التونسية، وبعد السلطات التونسية هي المخولة بالمسائل هذه نظرا لغياب التمثيل الدبلوماسي. ايضا عندنا معناها شابه متقدمه في السن متزوجه غاديه بليبي، يعني توفت في حاله وفاه غير طبيعيه، يعني ناكد انها غير طبيعيه، وهي اكتشفنا منذ مده اكتشفنا انها في مستشفى الزاويه، شارع الزاويه في طرابلس في الثلاجه، والان نعملوا على جلبها واهلها معناها ينتظروا فيها، وهي معناها شابه صغيره توفت غاديه يعني 20 يوم يا رسول الله. يعني ماتت تحت التعنيف، نفهم كلامك مصطفى، تعنيف الزوج ولا تعنيف؟ تنجم تكون لأن سبب الوفاة غامض، ولم يكون سبب الوفاة غامض يعني نجم يكون. المهم أن لازمنا نروحوا بها يعني. هي معناها الله يرحمها بنتي وعزيز علينا في الحالات كله، ولازمنا نروحوا بها، وإحنا مساعدين جارية بين. يلزم التونسي يكون عزيز حيا أو ميتا، لأنه عزة التونسي من عزة تونس. ما شوف هو احنا ما عندنا حد شيء يعني كراس مالنا هو المواطن اللي الان الدوله يبدو انها متغافله عن راس المال هذه وتبحث عن رؤوس مال للاسف لن تفيد. لان يعني تجربتنا التاريخيه حتى مع اول رئيس للجمهوريه الزعيم بورقيبه معناها اعتبر ان الانسان هو الثروه الحقيقيه ونجح في المسار هذه. احنا يبدو ان احنا نبحث عن ثروات اخرى اللي مش عارف وين باش تزنا، والله ما عاد عارف انا يعني بكل صدق. يعني انا متألم ياسر خاطر نعرف ان مواطنين معناها يعانوا في وضعيات صعيبه، ولو هناك تاخر دور الدوله يعني التوانسه في ليبيا يحسوا روحهم يواجهوا في الجحيم وحدهم، لا دوله تسندهم لا خارجيه واقفه معاهم. انا نحس انهم مش لاقين السند. هو رغم ان نزيد نحيي عديد من الاخوه اللي قايمين بدور كبير قايمين بمجهودات جباره من اجل المساعده في اي ملف، لكن مع ذلك الدولة التونسية عليها أن تتحمل مسؤوليتها. أكيد. لأن شوفي يا أستاذة سارة، أنا من الناس اللي نمن ياسر بدور الدولة وبأن المؤسسات يجب أن تقوم بدورها. أكيد. أنا لا يمكن يوم في لحظة من اللحظات يمثل الدولة. أنا نشط مدني عامل مساعد فقط. هذا هو. أساعد الدولة ولا أعوضها. منطقي جدا. لا يمكن أعوضها ولا يمكن أن أتحدث باسمها ولا يمكن أن أتحمل مسؤولية في مكانها. أكيد. لأن ليس لدي الصفة بالجانب هذه ولست مسؤولا في الدولة. أنا مجرد إني ناشط مدني نجم نعاون كما يعاون غيري في مجال آخر. لكن نحن لا نريد أن تتخلى دولتنا عن مسؤوليتها. طيب مصطفى لنضيق الوقت قلت عندنا 18 مفقود و2 جثث تنتظر، وشنو الارقام الاخرى اللي عندك؟ وعندنا اكثر من 100 وحوالي 170 سجين
150 حتى ل 170 سجين. وكذلك عندنا تو في الايقافات هذه حوالي بين 250 300 موقوف، يعني تروح العدد. احنا تفرجنا على تقريبا على 100 مده يومين، يعني كان العدد فوق ال 400 800 خرجوا، والاخرين ما زلنا نشوفوا كيفاش على اساس ان نقول للاخوان الليبيين يسرعوا في عمليه التفتت من الهويه واطلاق صراحه. انا بصراحه قلقنا الموضوع شوي. اكيد. كل الشكر لك مصطفى عبد الكبير الناشط الحقوقي المهتم بالشان الليبي، ونثني على جهودك انت شخصيا وجهود كل المجتمع المدني في محاوله اسناد مواطنينا اللي مقيمين بليبيا في الوضع الصعب اللي يعيشوا معه. ونأكد على ما قلته انه دعوه للحكومة التونسية، دعوة خاصة للدبلوماسية والخارجية التونسية أن تتحرك وأن تكون فاعلة فيما يخص ملف التونسيين في ليبيا. كل شكر لك وإلى اللقاء. الى اللقاء وان شاء الله يومكم سعيد. الله يخليك، شكرا، بسلامة. هيك وصلنا نهاية سياسة فان. فقط نذكركم يعني ما جاء لأنه مهم، ونعرف أنه خاصة يعني عدد كبير من جالية تونسية اللي في ليبيا هي من أصيلي الجنوب والجنوب الشرقي، أولادنا وباتنا وأخوتنا برشا. تقريبا لا تخلو عائلة إلا وعندها من قريب أو من بعيد شكون يخدم في ليبيا، مش يجي على ليبيا، عنده يعني اتصال بليبيا. يقول فما الآن حوالي أكثر من 300 موقوف في السجون الليبية وعمليات الإيقاف، وهذا يعني كلام مهم وخطير. يقول عمليات الإيقاف تتم بشكل عشوائي وفج، وربما خليني نقولها هو الكلمة حبش يقولها مصطفى عبد الكبير، بشكل كأنه همجي. ناس يعني في منظمات، في تنظيمات عسكرية ليس لها أي خلفية أمنية ولا أي تكوين. يقول حتى شباب صغير يعني 18 و19 و20 عام يوقفوا ناس في ديارهم في الشارع في أماكن العمل فقط لأنه تونسي. أنت تونسي فأنت محل شبهة بأن تكون قمت بإرهاب أو تخطط لإرهاب، محل شبهة أنك إرهابي ويتم التحقيق معه. يقول حاليا عندنا حوالي 300 موقوف، كانوا 400 يقول، والمجتمع المدني ساهم في الإفراج عن 100 وما زالوا حوالي 300 موقوفين. ويقول أيضا أنه فما معاملة سيئة وسوء معاملة في الإيقاف والاحتجاز. يقول فما غياب وانتقد بشكل واضح وكبير، غياب تام للدولة التونسية وللدبلوماسية التونسية. ويقول هذا أكبر عائق في يحول دون حل إشكال الجالية التونسية في ليبيا اللي تعاني من مشاكل كبيرة جدا. يقول في أرقام عندنا 18 مفقود تونسي، يعني مفقود ما نعرفوش عليه حي وميت وين هو، لا فما لا جثة لا بوادر حياة، مفقود. فما 2 جثث يقول عندها مدة طويلة موجودة في الثلاجات المستشفيات الليبية وتنتظر خاصة تحرك الدبلوماسية التونسية باش تتسلم هالجثث وبعد تسلمها لذويها. عندنا أكثر من 170 سجين بالسجون الليبية، إضافة كما قلت إلى حوالي 300 موقوف بحالة إيقاف في انتظار إما أن يسجنوا أو يقع الإفراج عنهم. يعني وضعية صعبة جدا جدا، وننتظر أن تتحرك الخارجية التونسية في هذا الملف الحارق. وللأسف وضعية التوانسة في كثير من البلدان خاصة في بؤر التوتر كما سوريا وليبيا وغيرها وضعية صعبة جدا. وكما قال مصطفى عبد الكبير الدولة شبه غائبة. شكرا لألفة، شكرا لريم. أنا سهرة خذ نحييكم. موعدي السبور، الموسيقى، الأخبار. وزفن سمعك التصويرة.